طوبى لمثلك حافظ القرآن. السلام عليكم، أهلا بكم أخواتي. اليوم هناخد سورة البلد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. هنا في إيه؟ في هنا مد منفصل 4 حركات. وليه سمي مد منفصل؟ لأن الحرف المد انفصل عن الهمزة، فسمي مد منفصل ويمد 4 حركات. بهذا الذال هنا من الحروف اللثوية. بهذا البلد، بعدين نقف عند الدال بالقلقلة. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. هنشوف النون الساكنة وبعدها حرف التاء. هل التاء دي من حروف الاستثناء اللي احنا قلناها 8؟ طبعا شرحت الكلام ده في الحلقات السابقة. هنشوف ان التاء دي مش من حروف الاستثناء، يبقى هنغن فيها، هي غنة إخفاء. وأنت حل، هنا برضو تنوين وبعدها حرف الباء، والباء دي مش من حروف الاستثناء. بعدين نلاحظ هنا في ميم فوق، فاحنا مش هننطق التنوين، هننطق الميم مع ايه؟ غنة. يعني احنا قلبنا التنوين ميم، حتى مكتوب فوق هنا ايه؟ اقلاب. يبقى قلبنا التنوين ميم وبغنة كمان. حل بهذا البلد. في الذال برضو من حروف اللثوية، والدال هنا في قلقلة لما بنقف عليها. وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. ووالد برضو تنوين وبعدها الواو، والواو مش من حروف الاستثناء، يبقى هنغن فيها. هنقولها ازاي؟ ووالد وما ولد. بعدين في قلقلة لأن الدال سكناها. لقد خلقنا الإنسان في كبد. لقد هنا في قلقلة عند الدال. خلق، خاء مفخمة، اللام مرققة والقاف مفخمة، وفي قلقلة. خلقنا الإنسان، نون ساكنة وبعدها حرف السين، والسين مش من الحروف الاستثناء، يبقى هنغن فيها وهي غنة إخفاء. الإنسان في كبد، في قلقلة عند الدال. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. هنا في ايه؟ همس، يعني جريان نفس. عكس الهمس الجهر، انقطاع نفس. لكن هنا في ايه؟ جريان نفس. أيحسب ليه قلنا وما فيش غنة؟ لأن قلنا النون الساكنة وبعديها حرف اللام دي من حروف الاستثناء اللي احنا قلنا عليهم. يبقى هنا ايه؟ هنا ما فيش غنة. اللي هنا بقى نون ساكنة وبعديها الياء. الياء دي مش من حروف الاستثناء، يبقى هنغن فيها. الليق، في قلقلة هنا عند القاف. الليق ديرا، الراء هنا مفتوحة يبقى مفخمة. عليه أحد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. يقول أهلك في همس، واحنا عارفين الكاف من حروف الهمس اللي هي فحثه شخص سكت. مالا تنوين وبعديها اللام. هنا طبعا اللام من الحروف الاستثناء مفيش غنة، إدغام. ندغم التنوين في الايه اللي هو اللام في اللام التانية، يبقى بقت لام واحدة. مالا لبدا من غير غنة.
يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد. برضو هنا في همس، أيحسب أن لم، نون ساكنة وبعدين اللام، واللام من حروف الاستثناء، فهنعمل ايه؟ مفيش غنة، على طول إظهار. هنا مفيش غنة يبقى هنعمل ايه؟ هنا إدغام وهنا إظهار، بس هنا هنتكلم على شرح الميم الساكنة وبعدها الحروف هنتكلم عليها إن شاء الله. لكن هنا النون الساكنة وبعدين اللام من حروف الاستثناء، يبقى هنا في ايه؟ إدغام ومفيش غنة. أن لم يره أحد. الهاء هنا اسمها هاء نسميها مد صلة كبرى. ايه معنى مد صلة كبرى؟ يعني الهاء إذا أتى بعده همزة هنمدها 4 حركات زيها زي المد المتصل والمد المنفصل. احنا بنختار دايما الوسط ال4، في 2 4 5، احنا بنختار 4. تمام، يبقى الهاء هنا إذا أتى بعده الهمزة هنسميها مد صلة كبرى. طيب هاء وأتى بعده أي حرف هيمد عادي خالص، وهتيجي معانا طبعا وهشرحها، اسمها مد صلة صغرى. أي حرف ما عدا الهمزة مد صلة صغرى، وهتمد مد طبيعي عادي حركتين. لكن الهاء وأتى بعده الهمزة هيمد 4 حركات. بعدها أحد، الدال هنا طالما وقفنا عليها يبقى فيه ايه؟ قلقلة. أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين. ألم نجعل، الجيم هنا فيه ايه؟ قلقلة. ألم نجعل له عينين. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. ولسانا تنوين وبعدها الواو، والواو مش من حروف الاستثناء يبقى في غنة. ولسانا هنغن هنا ومنقولهاش بسرعة، منقولش ولسانا وشفتين، لأ، ولسانا وشفتين. يبقى نديها، لازم ندي حق الغنة وهي مقدار حركتين، وهي هنا تسمى إدغام بغنة. وهديناه النجدين. وهديناهن، ونيجي عند النون هنا حرف قلنا مشدد، هنقولها ازاي؟ وهديناهن، نغن في الحتة دي. وهديناهن في قلقلة عند الجيم. النجدين. هنقف لحد هنا ونكمل في الجزء الثاني إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. صدق الله العظيم. طوبى لمثلك حافظ القرآن. طوبى لكم بمحبة الرحمن. أكمل طريق الخير واصعد سلما. يصدح شداك ببلغة وبيان. أسلك طريق الحق خلف محمد.
واقتد حبيب الله في عثمان، تاج الوقار حرسته وملكته، وكتبته بالدر والمرجان. قد عاهد الحفاظ رب صادق عند امتلاء القلب بالفرقان. اصعد وحلق في السماء مرتلا، فلقد حظيت شفاعة القرآن، فلقد حظيت شفاعة القرآن. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين. فاشكروا الله على نعمائه دنيا